ايه انت بتكسري بجد ولا ايه؟ قولي بقى، هو نفترض دلوقتي ان انا في الشارع وحد عمل معايا حركه منه، المفروض ان انا اتصرف ازاي؟ قولي لي الحركه اللي خدها على طول. يعني مثلا واحد كده ضربني وجري. ضرب وجري؟ اه طب ما اكيد انا مش هقول للبنت تجري ورايا. يعني بصي من عالم البنات، يجري ورايا يعني مش من عالم البنات الجري. انا بقول لو هو دلوقتي جه وخلاص وموقف اتفرض عليا، انا اتصرف ازاي؟ طب لو جه مسك ايديا كده بالشكل ده كده اهو، ايوه بالطريقه دي كده. يعني انت ما خدتيهاش في الفيديوهات اللي انت يا بتعمليها؟ لهوي ده انا خدتها كتير جدا جدا طيب جدا. بصي هقول لك على حاجه، اكبر مرض بقى ان انت تقومي قصاده. تمام تقومي قصاده كده غلط. لا انا هروح معاه لان هنا هروح البنت معاك ايه؟ اه لان هنا البنت اضعف. ايوه فتامن على ايده كده اهو وتروح معاه كده اهو، هو بيشدني وديله كده. دي كده اه انزل عليه كده اهو كده. سهله سهله جدا، نعرف نعملها. ايوه يلا وريني اهو، هو جاي بيشدني كده من عليه كده اهو. ايوه والف كده اهو. هم ايوه نازلين وانزل كده جامد. اه بس انزلي جامد بقى. ماشي اه يلا يلا هوبا. واحد اثنين. انت بتكسري بجد ولا ايه؟ لا انا مش انت اللي قلت لي؟ ازاي؟ ايوه انا بعرفك كده اهو بالظبط اهو كده كده اهو وانزل كده. تمام انت يا ويلو اللي هيحاول اصلا يضايق في الشارع بعد الحركات اللي خدناها دي. خلاص هم خلاص هيشوفونا هيجروا هيجروا اصلا. مش حاجه اسمها الدفاع عن النفس ده للولاد بس والبنات لا، او للبنات اولا على فكره، لاي حد بيتعلم اي حاجه هيتعلمها، وخصوصا كمان لو كانت البنت. ده كده كده مش كده ولا ايه؟ ده كده كده.